يا سيدي قلنا صباح الخير والسلام عليكم. اليوم الجمعة 22 فبراير، قصدنا ربي باش نبداو في عملية توزيع الاستدعاء. تابعونا نهاير اليوم وتشوفوا باش نمشيو للاساتذه نتاعنا في المقر العمل نتاعهم والا في الديار نتاعهم. ان شاء الله نهاركم مبروك. قريتنا في l'époque نتاع التسعينات. باهي، مكالمة اخرى، هذه المدام فضيلة الدافع. اول عام في ال lycée، أو اول عام. انت قريت فيه وتقري فيه توا. وشنو هو الاسم؟ ذكرني عاد بالكدا. بوشناق محمد. بوشناق، صحيت، هي نتذكر الاسم هذا جاي. هاي برا، مرحبا بكم، نواصل معكم. هاي ثاني معكم. صغيرات هذوما بالله. بالله شنات هذوما ما ندخلوهمش، شنات هذوما ليه؟ مريقلين والله، يعطيكم الصحة. كنا طالعين. هذا لا ما نعرفوش ال bloc هذايا. قدر هذاك. وين في سجونة؟ اي صحيح. تفضل، شكون تقول لك شكون؟ زهير. الزهير، وعندنا جماعة من الخليدية زاد، خالد عشق، فهمني تذكر. oui اي اي. شوية هكا. هذه صحتي شوية، هذه صحتي شوية. مريقل مريقل. اخرى حبيت نقول لكم برافو الكلكم الكلكم، محليكم، نتبع فيكم راني régulièrement، vraiment محليكم pour l'initiative في les réseaux sociaux كي نستعملوهم في حاجات كيما هكا، محليهم، et bravo bravo bravo، merci pour l'invitation، وان شاء الله يا ربي je serai parmi vous le 24 juillet ونتقابلوا ان شاء الله، نعملوا معناتها تتعدى سهريه حلوة ياسر ياسر ياسر. بك سي كريم. أي. كل شيء، ونشكرك على العناية هذه، التواصل بين الاجيال. الأجيال. صحيح. الكل. Lycée مرناق هي محطة كبيرة ياسر عندي. الله، ما شاء الله. خدمت مع عناصر كفء، أساتذة أجلاء وقايمين أجلاء وعمل في نطاق معناها الأخوة والتحابب والمودة، وكونت لحمة عائلية. الحمد لله. لحمة عائلية تجعلني بوهم، مانيش مدير. صحيح. تلامذة هم عائلتنا. صحيح. هم أبنائنا. صحيح. هم المستقبل. صحيح. وإن شاء الله علاش ما على نقدرش. نبقاو كيما نقولوا نحن، الكلمة الباهيه هي لولو، كانت خلينا القدرة حيين، ان شاء الله نتقابلوا في 24 جويلية. إن شاء الله. ان شاء الله. يا فهمي معنا باش يعطيكم كلمة فهمني في اجواء حي معناها في السباله. ان شاء الله الكاميرا يتعدى، خلينا نسمعوكم. يا ربي يفضلكم ووليداتي وبنياتي، ان شاء الله ربي ينجحكم وربي يوفقكم. ان شاء الله. ان شاء الله قدمنا الرسالة باحسن وجه. وان شاء الله راكم فرحانين بمستقبلكم، وربي ان شاء الله يفرحكم. باهي. وانا راني فرحان ياسر بهاللمه هذه، ربي ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله تكونوا من الحاضرين. ان شاء الله، إن شاء يا الله. ربي يكرم، يا ربي يكرم. تكونوا من الحاضرين وربي يفضلكم. يا سيدي. ما نقولش شطر اخرى، قالوا لي ما كرهتش الثغرة، اما والله سي زايد اليهود كلاب. بالحق. ما مسكين. تخافوش. قال له اش قالوا اليهود دانيال؟ قال له والله انا نجمع يقولوا ثم كلب شوري وكلب حرب. تحرق.